بسم الله الرحمن الرحيم. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. محمد صادقنا شقال خلي نسمع كل اتباعه، يخرج احد هالطلاب اعلم ومعدل بطبه. الله محمد صادقنا شقال خلي نسمع كل اتباعه، يخرج احد هالطلاب أعلم ومعدل بطباعه، أعلم ومعدل بطباعه، خلي نسمع كل أتباعه، يخرج أحد هالطلاب أعلم ومعدل بطباعه. أعلم أعلم الله أعلم ومعدل. محمد صادق قالها ودرب الأعلم دلاها. راية مهدينا ترفيده حج على السامع تقليده، والرايه بجفينا طه سلم هالرايه الوالينا، قال الاعلم يحفظ دينه واجب على الكل هي تعينه، يل تتبع صدر الحنانه هاك اسمع وش قال لسانه، يل تتبع صدر الحنانه هاك اسمع وش قال لسانه، واضح بعلومه وعنوانه ثابت منهاجه وبرهانه، والاعلم هو النجانه والاعلم هو النجانه، والاعلم هو النجانه والاعلم هو النجانه، يل تتبع صدر الحنانه هاك اسمع وش قال لسانه، واضح بعلومه وعنوانه ثابت منهاجه وبرهان، والاعلم هو النجانه والاعلم هو النجانه، يل تتبع صدر الحنانه هاك اسمع وش قال لسانه، واضح بعلومه وبرهانه ثابت منهاجه وبرهان، والاعلم هو النجانه والاعلم هو النجانه، بافعال بين الاستاذ مركبنا ويا عالي شراعه، صد الله بافعال بين الاستاذ مركبنا ويا عالي شراعه، محمد صادقنا شقال خلي نسمع كل اتباعه، يخرج احد هالطلاب اعلم ومعدل بطباعه. محمد صادقنا شقال خلي نسمع كل اتباعه، يخرج احد هالطلاب اعلم ومعدل بطباعه، اعلم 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 ومعدل بطباعه. يا تتبع بعد الصدر الثاني ليش بفكرك تبقى طعاني، يا تتبع بعد الصدر الثاني ليش بفكرك تبقى طعاني. شوف ايش قال محمد صادق عن التقليد ايش وصاني، ميز انت بتقليدك دور مرجع كوني يفيدك، ابحث حول العالم بيدك انت دليل انت اثبات، لا تبقى تقلد الاموات محمد وصاك وفهم، قال اتبع مرجع العالم تنجي من الاخطار وتسلم، لا تتبع للمال اصول فارق بس اوهام يقول، طلاب العلم هم علم ليش محمد رادك تفهم، طلاب العلم هم علم ليش محمد رادك تفهم، يا تتبع للصدر الثاني ليش بفكرك تبقى طعاني، شوف ايش قال محمد صادق عن التقليد شو وصاني، ميز انت بتقليدك دوره مرجع كون يفيدك، ابحث حول العالم بيدك عنده دليل عنده اثبات، لا تبقى تقلد الموت محمد وصاك وافهم، قال اتبع مرجع حي اعلم انت تنجي من الاخطاء وتسلم، لا تتبع مال اصول فارق بس اوهام يقول، طلاب الاعلم هم اعلم هيك محمد رادك تفهم، طلاب الاعلم هم اعلم هيك محمد رادك تفهم، والما يفهم قل شلون طرقاعه طاحت طرقاعه على روحه، والما يفهم كل شلون طرقاعه طاحت طرقاعه، محمد صادقنا اشكال خل نسمع كل اتباعه، يخرج احد هالطلاب اعلم ومعدل بطباعه، محمد صادقنا اشكال خل نسمع كل اتباعه، يخرج احد هالطلاب. اعلم. أعلم ومعدل بطباعه، أعلم أعلم ومعدل بطباعه. أهدافه من أهداف محمد من الله مأيد ومسدد، نائب والكل يعرفونه، أعلم ثابت ما يغيرونه، صادق للصادق بأقواله ولمحمد باقر بأفعاله، صادق للصادق بأقواله ولمحمد باقر بأفعاله، مثل الصدرين الخيالة يا قرآن وسورة وآية، مثل الصدرين الخيالة يا قرآن وسورة وآية، يا شف العباس ورايه لا تتبع ذول الودايه، يا وصف يشيخون علينا ذول ما رحموا صدرينا، يا وصف يشيخون علينا ذول ما رحموا صدرينا، معقول الموقف ناسينا، معقول الموقف ناسينا، يا شف العباس ورايه لا تتبع ذول الودايه، يا وصف يشيخون علينا ذول ما رحموا صدرينا، معقول الموقف ناسينا، معقول الموقف ناسينا، يا شف العباس ورايه لا تتبع ذول الودايه، يا وصف يشيخون علينا ذول ما رحموا صدرينا، معقول الموقف ناسينا، معقول الموقف ناسينا، لا تنسوا انتو الصدرين هيهات وتميلون الخاين قاعة، يا وصف والله لا تنسوا انتو الصدرين وتميلون الخاين قاعة. محمد صادق نشقال خل نسمع كل اتباعه، يخرج احد هالطلاب اعلم ومعدل بطباعه. محمد صادق نشقال يخرج احد هالطلاب، شنو اعلم بعد شبيه اعلم ومعدل. لا تخلو الارض من حجه، هذا العلم واضح ناجح، والصدر الثاني اكبر حجه جاوبهم من يسالونه، من بعدك بهم توصونه قال فلان وذاك فلان، بس ما يرجع لتحسبونه ما يتيسر عليكم، بس ما يرجع لتحسبونه ما يتيسر عليكم، بس ما يرجع لتحسبونه ما يتيسر يرجع عليكم، ما ينفع حتى تسمعونه وقال الاعلم اقطع راقي، ما بين اهله وناسه وباقي، ما بين اهله وناسه وباقي، مرجع علم مرجع عراقي، واجب على الكل يدخل دونه مركب خير ولا تعوفونه، بس انتم ليش تذكرونه، بس انتم ليش تذكرونه، لا تخلوا الارض من حجه، هذا العلم واضح ناجح، والصدر الثاني اكبر حجه جاوبهم من يسالون، من بعدك بمن توصونه قال فلان وذاك فلان، بس ما يرجع لتحسبونه ما يتيسر يرجع لكم، ما ينفع حتى تسمعونه وقال العلم اصلع، ما بين اهله وناس باقي، مرجع على مرجع راقي، واجب على الكل يقلدونه مركب خير ولا تعوفونه، بس انتم ليش تذكرونه، بس انتم ليش تذكرونه، واللي ينكر علمك مولاي خان الصدرين بكل ساعة، والله واللي ينكر علمك مولاي خان الصدرين بكل ساعة. محمد صادق نشقال خل نسمع كل اتباعه، يخرج احد هالطلاب اعلم ومعدل بطماعه، سمعه اعلم معدل بطماعه. كلمات حيدر المياحه غاطف.